قدمت الاستقاله النهارده فعليا ولا بكره هي مش هتنهي استقالة، تعاقد؟ هي اعتذار عن الاستمرار في الشغل، بس لانه انا مش موظف في التلفزيون عشان اقدم استقالة. انا زي ما حضرتك عارفه انا بكتب عقد كل سنه بجدده. اشتغلت 5 سنين في البيت بيتك، وبعدين لما البيت بيتك وقف كملت في مصر النهارده، وبعدين مضيت عقد جديد في نوفمبر اللي فات. انا بمضي عقد سنوي. انت عارف احنا بنشتغل ازاي؟ بنشتغل بعقود سنويه. نعم. يخلص العقد نجدد غير، يخلص العقد نجدد غير. فانا عقدي ينتهي في نوفمبر. فحصل النهارده انه انا كنت مرتب حلقه مع الدكتور اسامه الغزالي حرب والدكتور عبد المنعم مفتوح، الاثنين مع بعض في فقره، وفي فقره اخرى مع مجموعه من الائتلاف الشباب. وفوجئت الساعه 6:30 او 6 الا ثلث بالظبط الاستاذ عمرو الخياط رئيس التحرير بيتصل بهبه شلبي مدير التحرير، وبيقول لها انه رئيس الوزراء موجود النهارده في الحلقه وهياخد الحلقه كلها. نازل النهارده في مصر النهارده هوا. الحقيقه انه مع تقديري للدكتور احمد شفيق، راجل يعني ليه اسم محترم وليه شغل محترم، عمل شغل كبير في الطيران، مفيش كلام في مطار القاهره. لكن انا رافض هذه الحكومه ورافض التعامل مع اي حد في هذه الحكومه، وانا ماشي مع ثوار مصر، شباب وشيوخ وكبار وصغيرين، كل الناس رافضين هذه الحكومه وانا بالتالي معاهم. يعني انا ماشي ورا الشباب. طيب خليني استوضح اكثر من الاعلامي محمود سعد. هل كانت مشكلتك اللي دفعتك انك تعلن انك يعني بصدد انهاء تعاقدك مع الوكاله اللي بموجبها بتشتغل في التلفزيون المصري هو انه شخص ما حاول يفرض عليك بدون اي علم مسبق حوار ما، ولا هو موقف سياسي؟ هو الاثنين في بعض. يعني هو اللي حصل انه انا اعتقد ان انت زميله عزيزه واعلاميه بارزه، وما تقبليش اطلاقا ان حد يفرض عليكي فرض كده. النهارده يا منى جاي لك فلان هيقعد معاكي ساعتين، وانت قاعده مرتبه حلقه وقاعده ذاكرها بقالي يومين ومرتب لها وموضب لها. دي حاجه ما انا ما اقبلش الفرض ده. وانا ما اعرفش مين صاحب الفرض، هل هو رئيس التحرير ولا الفريق؟ انت ما حاولتش تعرف مين اللي ورا القرار؟ ما حاولتش تسال؟ لا ما عرفتش حقيقه، ما عرفتش مين اللي ورا القرار. هل ده اختيار عمرو الخياط ولا اختيار الفريق شفيق؟ انا ما عنديش فكره. فبصرف النظر انت اعتقد ما تقبليش حاجه زي كده. لا ده شيء مقبول غير مقبول. عشان كده هو ده الشق الاخر، يعني الشق اللي يعني هو ده سؤالي للزميل العزيز اللي بعتبره اخ محمود سعد. نحن لا نستضيف من نحبهم فقط او من نتوافق معهم فكريا فقط. يعني حق الناس علينا ان احنا نستضيف لهم الجميع، من نتفق ولا نتفق معه. ده كلام مظبوط، لكن الشعب وليس انا رافض الدكتور شفيق كرئيس وزراء، وانا بالتالي رافضه. فمش ممكن ابقى رافضه كرئيس وزراء واحاوره، يعني بالمنطق كده ما ينفعش. انا مش مختلف معاه في الراي، انا رافضه كرئيس وزراء لمصر الان مع مجموعه اخرى من الوزراء. فاللي رافض شيء ما يحاوروش، لان ما عندناش مجال للمحاوره، مش هنتحاور. طب يعني كان ممكن يعني في مثل هذه الاوضاع، يعني احيانا يعني المهنه لها قواعدها، وحضرتك سيدي عارفين يعني انه تاني احنا ما بنختارش الضيف بمعنى انه لا. انا بس بسال حضرتك سؤال، خليني اكمل. اكن لك محبه ومعزه مهنيه وانسانيه ايضا، انما حضرتك الكتاب بيقول انه الحدث هو اللي بيحكم الضيف، او هو اللي بيجعل الاعلامي يختار الضيف، مش بالضروره يكون حبه او مؤيده. انما احيانا بيبقى عندنا غضاضه نفسيه او في مشكله، في هذه الحاله يتم الاعتذار او يبقى زميل تاني ممكن يقدمها. ما حاولتش؟ ده اللي حصل. انا اعتذرت، انا قلت لهم انا مش هشتغل. تامر مسافر في شرم الشيخ وخيري مسافر في المانيا، انما انا قلت لهم انا مش هشتغل. انا عملت اللي انت بتقوليه بالظبط، ان انا مش عايز اعمل الحلقه دي، فقلت لهم انا مش هشتغل. بس بالظبط اللي انت بتقوليه ده انا عملته بالظبط، ما عملتش حاجه ثانيه. يعني ما عملتش اي اجراء ثاني خالص. يعني المشكله انه البرنامج ما طلعش النهارده عشان ما كانش في اي حد بديل يقدمه. طلع ما طلعوا حاجه معاده، بس في فرق يا منى، في فرق كبير جدا بين انك انت تبقي مختلفه مع ضيف في وجهات النظر، ورافضه مركز الضيف مش الضيف نفسه. انا مش رافض احمد شفيق نفسه، كانت الفريق على عيننا وعلى راسنا، ولكن هو ليس في مكانه الان. مكانه الان مرفوض من كل الناس اللي انت تسمعيهم وبتشوفيهم. فدي مساله ثانيه، لا تخضع لوجهات النظر ولا تخضع للاراء. ثم انه
لا اصل الطريقه، يعني اسمح لي الاخ الاكبر محمود سعد، يعني ما هو في فتره من الفترات كان الحزب الحاكم الذي كان حاكما، خليني اقول، او الحكومه او النظام السابق، كان بيتعامل مثلا بنفس المنطق مع الاخوان المسلمين، يقول دي مش مساله اعلام ولا مهنه، ما ينفعش، دول ناس عايزين يضروا المجتمع، لو قعدت تحاورهم دي فيها مشكله. فكره الاقصاء التام يعني فيها خطوره، يعني بالذات في شغلتنا، احنا شغلتنا ان احنا نقدم الجميع. اولا انت اديتيني دور اكبر من دوري. اولا انا مش الحزب الحاكم، الحزب الحاكم بيستهولي على التلفزيون بتاعه، لكن انت كنت بتستضيفي الاخوان المسلمين. طبعا انت كنت بتستضيفي وكم اضرنا من ذلك. طيب اذا ايه، انا مش بقول لها الدكتور احمد شفيق مش هطلعك في تلفزيونات العالم العربي. انا مش انا ما احبش التقي مع الدكتور شفيق، والشعب رافض الدكتور شفيق. انما الدكتور شفيق كشخص على عيني وعلى راسي، انما كمركز مختلفين في المركز الذي يتولاه الان. قد نقبل في يوم من الايام ان يكون معنا الدكتور احمد شفيق في منصب اخر، ونحتفل بيه ونقابله ونستقبله وعلى راسنا من فوق. اذا اللي خلى الموقف لا يعبر بسلاسه هو ان زملائك الاخرين مش موجودين اصلا. انا يا استاذه منى مش الحكومه عشان امنع الاخوان المسلمين او برضه يعني او ارفض الاخوان المسلمين يطلعوا. وبالمناسبه على فكره قالوا لي برضه كمان رئيس التحرير قال عبد المنعم مفتوح يتسجل، ما اعرفش ليه يتسجل. الحكومه الجديده اللي موجوده حاليا اللي احنا رافضين نصها او تلتها، والمجلس الاعلى للقوات المسلحه خد واحد من الاخوان المسلمين حطوا في الهيئه التي كلفت باعداد الدستور، وهيكون معانا النهارده دلوقتي بعد مداخلتك على طول. هيكون معاك العضو الاخوان دكتور صبحي صالح. طبعا هيكون معانا. انا قيل لي بقى لابد ان تسجل معاه. ايه الفرق بيني وبينك؟ انا عايز اعرف بقى، عشان انت قمر يعني مثلا. محمود سعد، انت بتنهي تعاقدك مع الوكاله الاعلانيه. كنت بسالك انه الموضوع ما عبرش بسلاسه لان زملائك اللي كان ممكن المساله يتم احتوائها بوجودهم مش موجودين اصلا، مسافرين. وهو الموضوع عبر خلاص، نزلوا حلقه معاده والدكتور شفيق يشرف في البرنامج. طب هو مش في شرط جزائي عليك محمود سعد؟ مع الاستاذ كامل، مع انا خلاص بودي كده معاهم. انا الاستاذ ابراهيم العقباوي راجل محترم، لا ما عنديش شرط جزائي ولا حاجه. يعني ما عنديش شرط جزائي، في اتفاق في العقد صيغه. انا بحب التزم بالعقود، انا بحب التزم بالعقود، ما بحبش يعني اعمل مشاكل. وبعدين انت عارفه ان شغلنا ما فيهوش انك تشتغلي بالعافيه، احنا بنشتغل بمزاج. انا راجل عندي 57 سنه، لازم اشتغل على مزاجي. ما ينفعش ان انا اشتغل بتعليمات وشيل ده وحط ده واعمل ده، ما عادش ينفع خلاص، يعني كبرنا. وفي ثوره جميله. انا دلوقتي بعيش اسعد ايام حياتي، انا بعيش اجمل ايام في حياتي، ان انا عايش في ثوره مصريه قام بها الشعب المصري ورفض كل الظلم وكل القهر وكل الفساد. طب خليني احسدك، لانه هو افضل حل في اللحظات العصيبه دي، او مش افضل، الحل الاسهل في اللحظات العصيبه دي اللي بتمر بيها بلدنا وفيها تيارات متعارضه وفي اتهامات كتيره متبادله، هو الانسحاب والجلوس في مقعد المشاهد. ليس انسحابا يا استاذ منى. لا انا يعني قصدي انه في النهايه الكل يحتاج لمحمود سعد والغير محمود سعد، عشان يبقى في منابر كتيره نعرفها. فاحتجابك في حد ذاته اعتقد انه ممكن يبقى في خساره. الانسحاب من التلفزيون المصري ليس انسحابا من الاعلام العربي. وانت بتشتغلي في محطه كبيره، وانا ممكن اجي اشتغل معاكي، ممكن اشتغل مع معتز، ممكن اشتغل مع اي حد. عندي محطات كتير جدا الحمد لله ممكن اشتغل معاه. وعشان بمناسبه العقود اللي بيتكلموا عنها والفلوس والحاجات اللي كنت لسه تذكريها للسيد انس الفقي الوزير السابق وحاجات زي كده، احنا بنكتب عقود زي لعيبه الكوره وزي الممثلين. تعالى يا استاذ هنديك كذا واشتغل معانا، بنكتب العقد وناخد كذا ونشتغل معاه. على بناء على ايه؟ اجرنا لو انت عارفه دوت كويس جدا، اجرنا بيتحدد بناء على الاعلانات اللي بنجيبها. بناء على حب الناس، يعني كل تعريفه انا باخده من الناس. مش من التلفزيون. الناس بتحبني الحمد لله رب العالمين، ودي نعمه انا بعتز بيها جدا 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 جدا. لو بطلنا نجيب اعلانات حد يعمل لنا برامج يا استاذه منى؟ مربط الفرس في الايام دي مش الحديث عن التفاصيل والهوامش، لا يعني على السياق. هل نحن هل التغيير ده بجد بيضمن اعلام حر ولا لا؟ هل دلوقتي برافو عليكي، انت مسكتي النقطه الاساسيه.
الاعلام الحر اللي احنا بنسعى اليه بنتمسك بيه. انا زهقت من تعليمات وخناقات، بقالي 5 سنين بتخانق في التلفزيون واطلع اهاجم الحزب الوطني